السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي في مطبخ حبيبة للأكلات والحلويات. وحشتوني وحشتوني وحشتوني، توحشوني من الفيديو للتاني والله. النهاردة بقى قلت اخدكم جولة فوق السطح وأنا بسقي الزرع. بصوا والله مفيش أجمل من الزرع، يعني الزرع ده بيبقى حياة كده، روح في المكان. وأنا قلت بقى أطلع أسقي الزرع، وبعد بقى مسقيه وبعد كده بقى بمسح السطح برضه عشان خاطر متبهدل خالص. عشان بصوا الارضيه متبهدله خالص، عايزه تتنضف بصراحه. انا قلت اسقي الزرع الاول وابقى انضفه، بس قلت بقى اسقي الزرع معاكم ونجيب بقى جردل الميه. نسقي الزرع ده يعني الزرع ده بالذات انا بعشق حاجه اسمها الزرع. يعني الزرع ده بالذات بحس ان هو روح كده في المكان. كده بقى حاطه الارض ميه عشان خاطر نمسح. يعني مثلا كل اسبوع نمسح السطح. بصوا الزرع، انا هصور لكم منظره كده من بعيد. بصوا شايفين شكله. بصوا شكل الزرع جميل ازاي. نسقي بقى باقي الزرع. ناشف خالص. كل اسبوع بنمسح السطح، بس الزرع طبعا بيتسقي يوم ويوم عشان في الحر ده ما بيستحملش طبعا الحر ده، فلازم يتسقي يوم ويوم. دي زرعة ست الحسن. بصوا ست الحسن جميلة. انا هوريكم دلوقتي كده من على القرب كده الزرع كله، عشان انا مش عارفه اصوره هنا، بس وانا بصور. مش باقي غير الزرعه الثانيه كده اللي على جنب، مش باقي غير دي كده. دي كمان نوريهولكم.
اهو شكله اهو. كده ايه الزرع كله بقى. شكل الزرع بصوا كده هنا اهو. بصوا شويه دول كده على جنب، بصوا شكلهم. ودي انا زرعه معاها ست الحسن. ست الحسن دي جميله، بصوا بتطلع زي عامله زي البلاب كده. مش شايفينها بتطلع ازاي؟ عامله لها خيط كده خليها تطلع عليه. ودي الزرعه الثانيه كده اهي. بقيت السطح بتاع البلكونه بصوا ده هنا كده. بقيت الزرع بصوا شايفين شكله. بصوا مفيش اجمل من الزرع والله في اي مكان. شايفين وهي ست الحسن هي طالعه برضه اهي. شايفين شكلها. دي الثانيه اهي. بصوا كده اهو. كده هوريهولكوا كده كله كده. ادي جوله في السطح كله. بص متبهدل عايز ايه يتنضف كويس. وادي بقيه الزرع التاني اهو. الزرع ده والله بيبقى روح اي مكان يعني. بجد انا يعني عايزه اقول لكم بشجعكم انكم تزرعوا سواء في البلكونه او على السطح عندكم. ان الزرع ده بجد بيديكوا احساس بالحياه، احساس بالنشاط، احساس ان في حاجه انت برضو مهتميه بيها وبتكبر قدامك. يعني بصي بقى، بصوا هنا المنظر كمان. بصوا دي كبرت ازاي. ده ست الحسن انا بقول لكم عليه اهو. بصوا جميله. بصوا اهو. يعني بصوا بعد ما بنمسحه وبنطلع كده اخر النهار، نطلع نقعد فوق السطح زي ما يكون والله الواحد يعني روحه بترد كده. ويا سلام بقى كده بنطلع يوم الجمعه نجيب بقى الفسيخ والبصل بقى كده على السطح اخر النهار بقى. وبنطلع بقى ايه نديها بقى بصل بقى وقاعده كده. يعني بجد بتبقى قاعده السطح دي بتبقى جميل احسن من 100 خروجه. قعدتك كده في بيتك في مكانك وحاجتك كلها موجوده وجاهزه احسن من مليون خروجه. هو ده خروجه بجد، انك تبقى قاعده كده في وسط الزرع وقاعده في وسط اهلك، قاعده مرتاحه نفسيا. بصوا الجمال. طبعا زي ما قلت لكم انا بسقيه يوم ويوم. السطح اهو عايز يتنضف متبهدل خالص. حبيت بس اصور لكم السطح بتاعنا. ويا رب بس الفيديو لو عجبكم ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. وده كان فيديو بسيط بس حاجه بسيطه كده بس بسلم عليكم بيها. بحب اقول لكم بقى ايه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا اعز اخواتي ومتابعين في الدنيا كلها.